غزة حاولت تساعدنا، حاولت تخلي هذا الشعب الصهيوني يتركنا، واحنا زي كأننا اصلا مش موجودين، ولا حد ساعد، ولا حدا حس بغزة. غزة عم بتموت، عم بيموتوا الناس حاليا، عم تنهد البيوت كلهم عليهم، هم واهاليهم واعمامهم واخوالهم واخوتهم وهم نفسهم، إيه حتى هم متوجعين. كيف سامحين لغزة هيك يصير فيها؟ هي جزء منكم، اشي منكم، كيف تدعوها انها هي بس تكون بالنسبة لكم ولا شيء؟ لازم تكونوا